سلام البنات، اهلا وسهلا صحاباتي فنة البوكوسات. كيف احوالكم ومحولاتكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا la vidéo، فيديو جديد مع اختكم سناء. الطاقة الايجابية والبساطه كما تعودتوا وكما عودتكم يا ربي. كنتمنى la فيديوهات ديالي مؤخرا يعجبوكم، لانني كنشارك غير هداك الشيء اللي كاين. البنات غير سمحوا لي، ان شاء الله جايين فيديوهات زوينين. والله البنات، هذيك القهوة اللي درت البارح ما عرفتش يبان ولا لا، بقى تقريبا شي كاس ونص، حيت من الترموس ودرتها في الكاسرونه ودرتها في الثلاجة. دابا غادي نسخنها في طبيعها هي الاولى. قولوا لي واش صحية ولا ماشي صحيه؟ يعني ما بقاتش في الثلاجة بزاف، غير البارح درتها في كاسكروط في goûter وخليتها، يعني واش كتبقى مزيانه ولا لا؟ وقولوا لي. حنا تيعقلنا على والدينا، كانت ماما كتسالي تشد القهوة ديرها في سميتو، كانت كديرها في الصوبيره وديرها في الثلاجة حتى الوقيته باش تبدا تسخن. وقول لي اختي واش صحي ولا لا؟ انا اختي وليت كنخاف انا بشي حاجة ديال الصحه. كوزينه اختي صبحات نقيه، صبحت الكوزينة نقية اختي. صافي غنوجد غير الفطور ديالي ان شاء الله. صافي ونجمع نضرب الطايفه للدار. صراحة كلشي نقي. احسن حاجة هي تغسلي المواعن بالليل، احسن حاجة والله. ملي كتغسلي المواعن بالليل اختي، انا كنصبح مقطوعة من صوتي، ما عرفت فين كيمشي، كيصبح بحبوحه. قلت لكم البنات، ملي كتغسلي المواعن بالليل وكتفيقي الصباح كتبغي توجدي فطاك، واحد النفسية زوينه، كتلقاي كلشي نقي، توجدي فطاير، تجلسي شوية ترتاحي، ماشي هي تفيقي تلقاي المواعن ديال العشاء. حتى انا كتوقع ليا البنات، ماشي بعض المرات تنخليهم ملي كنكون عيانه هكا ولا كنقلب كلشي ونخلي كلشي، ولكن ما كنرتاحش ملي كنفيق الصباح، ما كنرتاحش، كنقول واخا انا عيانه كان عليا نحيدهم، كيزيدوا تهبطوا النفسية. ايوا صافي اختي، هذا ما كان. اللي قاده على شي حاجة ديرها وصافي، ربي عوين الجميع يا ربي. شي اللي كنقول الله يعاون الجميع. شي وحده ما كرهات البنات، شي مسكينه مريضه بالاكتئاب بزاف. البنات كيقولوا لي سناء حنا كنا ما كاينش محدق منا في الحداقه، ولاو يدينا كيطيحوا علينا، ما بقاوش يدينا، ما بقاوش في بلايصهم. فهمتوا البنات؟ يعني كل واحد الله يكون في العون، كل واحد كاين اللي مريضه مسكينه نفسيا اكتئاب، كاين اللي مرض المشاكل، كل وحده حاجة. اللي نوصيكم بانكم تغلبوا على الطاقة السلبية، لان الطاقة السلبية كتاثر فيكم، كتاثر في وليداتكم. والله حتى كتاثر في وليداتكم، كيوليو متاثرين. لهذا صاحبتي غير حاولي وصافي، حاولي تدخلي الطاقة الايجابية. نوضي اختي، حلي السراجم، هوي لي الدار، هويها سوا مسمشه سوا ما مسمشاش، هوي لي الدار، فهمتي؟ ونضرب لي بواحد السيقه. اليوم اختي مشهيه انا نخوي الماء، مشهيه نخوي الماء ونسيق. هاد السيقه كنديرها جوج المرات في السيمانة، كنسيق نيت سيقه كبيرة. والله اليوم مشهيه نخوي جافيل وصاني كواو والريحه ديال النقا. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. اختي هاد المقيله شحال عندي 5 سنين تقريبا، 5 سنين. كتبان لك اختي ما عندهاش يدها، ولكن راه زوينة، تتقلي زوين. دابا ناخذ وحده البنات ونحيد، عارفه ما فيها زعما الديكور والو، ولكن كتقلي ليا انا مزيان. حتى هادي حتى هي زوينة، حتى هي هادي قديمة من ديك التقالات، فهمتوا؟ هاد الجوج ما بغيتش نفرط فيهم، فرطت شحال من حاجة حيدتها صافي ليا فين فعل. هادي جديدة صراحة زوينة، صدقات زوينة. هادي كنت خديتها service هي بويميلات، 3 الكاميلات ومعاهم مقلة، فهمتوا؟ ولكن صدقات زوينة صراحة. دابا عندي عامين. هذا رمضان لا اللي داز، لا رمضان اللي قبل منه شي عام وشي حاجه، ما كاملاش شي عام وشي حاجه. ولدي فاق، ولدي الصغير راه فاق. طيب اختي طيب يبغي يرضع. شنو ندير؟ نوض الحيحه. وقولي اختي هادي ما مصديهاش، انا لقيت اللي ربي معايا ولادي. انا ربي مشيت. واش غندير اصاحبتي؟ اش غندير؟ اش غندير؟ نخليه هكاك، نخليه في الزنقة مسكين غادي يموت، يعفطوا عليه وداكشي. هما تيكبروا نشوفوا ليه شي حل ان شاء الله، ملي يولي ياكل بوحديته وداكشي، وديك الساعة نتمنى شي وحده تربيه. ايوا البنات فطرت، وجدت اختي اللي غادي نوجد في الغداء، حطيته على جانب على حساب الوليدات لانه بنتي كتدخل بكري، خصني دائما كنوجد داكشي اللي غادي نوجد يعني على جانب. صافي اختي كنت وجدت غير الطويجين بالخضيره وشوية ديال الدجاج. صافي من بعد غسلت المواعن البنات، يعني جمعت الدنيا مزيان وهزيت الطابيات ديال المراح ديال الكوزينة وغنضربها اختي بتسيقه كبيرة. عرفتوا النفسية ملي كنسيق البنات، يا سلام، عرفتوا واحد الجو البنات، ريحه صانيكا، واحد جافيل اختي، النقا نعمه. نقولش نقول لك اختي نعمه صراحة. البنات قالوا لي سناء حاولي على راسك تحسي براسك مزيان، وهذه الشقة ما كيساليش، راه عندكم صح الشقة ما كيساليش، ولكن مثلا ملي كنكون عيانه ولا هكا، المهم بزاف الامور اللي ما كنقولهمش هنايا. صافي كنبغي انا الدار البنات تكون نقية، ما تجينيش خاطري الناس والدار هكا. صافي كنوض باللي فيا وديك الساعة نمشي نرتاح ولا نشد مانطا ماشي مشكل، ونطيب لوليداتي الماكلة، لانني انا لما قمتش بهذا الشيء ما كاينش اللي غادي يقوم بهم البنات. وكتعرفوا الوليدات يعني ما يمكنش تبقاي ماكله الزنقة ماكله الزنقة، واكثر دابا كنسمعوا هاد ماكله الزنقة كيف ولات حاليا، ما بقاتيش كتسيقي اختي. ايوا راه حنا نايضين باللي فينا البنات، باللي فينا البنات اللي كيسولوا مالك سناء، والله البنات عيانه، عيانه عضويا ونفسيا بجوج، يعني ماشي غا عضويا بجوجهم، ولكن الحمد لله دائما خاصنا نكونوا ايجابيين، لان الا خليتي داكشي اثر عليك كتزيدي مازال السلبي في السلبي، يعني كتزيدي تمرضي. وهذا ما كان. صافي هاد العشية من بعد ما تغدينا وصافي مشيت ارتاحيت، بدلت عليا حوايجي، غتجي عندي صاحبتي غادي تجي دير معايا goûter. صافي وضحكنا شوية نشطنا صراحة، الله يحفظها ليا الصحبة اختي، الصحبة ديال بصح، هاد صاحبتي الصحبة ديال بصح، الله يعمرها سلعه بعقلها، انسانه يعني متدينه، و يعني كتعرفي ملي كتكون شي واحد فايتك في بزاف الامور كتستافدي منه، كتجلسي معاه تشكي عليه، تينصحك، تي بزاف الامور، والله يحفظها يا ربي. وبزاف ديال المعارف اللي كنت كنعرف وهادي وما صدقوش البنات، بزاف اللي شفت منهم بزاف الامور اللي خايبة منهم، من العائلة، منهم غا صحبه هكا وما صدقوش، ولكن الحمد لله ربي ما كيبعد منك الانسان الا وما صالحش لك. ايوا هذا ما كان. صافي هنايا جابت المسمن، صراحة المسمن كتصبعو، جابت المسمن مسكينه، جابت كيكة ديال كيكة اللي باللوز البنات والقفقاع والتمر، صراحة هي واعرة كتسرعها صراحة الله يحفظها. وهاد المسمن تدير وحده في وحده، شي نهار البنات نشاركو معكم لانني وراتني الطريقة وحده في وحده، وفي اللول في الفوق تتزوقيه بهكا بال confiture ولا اللوز هكا مهرمش ولا. ايوا صافي البنات انايا الصراحة ما وجدت والو في الدار، غادي كلشي نشري، شريت البغرير كلشي يعني شريته، الباكيط هذاك الشيء. صافي تما البنات عمرت اتاي بريد ديال اتاي مسوس اختي، باد صغار باقي خاصني بريدات صغار، كيجي عندي هكا شي واحد تيشرب المسوس، صاحبتي كتشرب المسوس، درت لها بريدة بوحديتها ودرت بريد كبير هكا لان كانت صاحبتي وجارتي حتى هي، واحد الجاره الله يعمر ليها دار حتى هي صاحبه وجاره وكلشي. ايوا جلسنا اختي، درنا شوية قشبنا الناب، تحتتنا شوية. فجاو عليا وفاجيت عليهم. ايوا اختي صافي ضحكنا شويه، كل وحده ناضت تمشي لدارها وتوجد عشاء راجلها وفهمتوا. واخا تبارك الله النهار طوال البنات، راه 8 وكان باقي الضو، 7 وباقي الضو، يعني تبارك الله النهار طوال، 8:30 عاد كيبدا يظلام الحال. ايوا صافي تما غادي ندوز سبيعتو، ما كتعرفوا الفرتيت ديال الباكيط وداك الشيء، ومع كانوا الوليدات ولد صاحبتي وولد جارتي وولادي انايا. اي والله يحفظهم لينا يا ربي. صافي البنات تما غادي ندوز هكا تدويزه، كل حاجة رجع لبلاصتها، وغنسد معكم vlog هنا. نشوفكم vlog جديد، يوم جديد، طاقة ايجابية جديده. ما تنسونيش بالتعاليق ديالكم الزوينة باش تحفزوني البنات، واخا ما كنحطش لكم يوميا. المهم البنات قبلوا على هاد الايامات ان شاء الله، كما نقولوا غيمة ودايزه، ياك سحابه ودايزه، سحابه اختي ودايزه. انا عارفه صاحبتي قابله عليا. يلا نخليكم مع هاد اللقطات، بسلام عليكم. فكريني اختي المرة الجاية في ديك التلفازه، لانها بانت ليا دابا عاد بانت ليا مطبعة في المونتاج اللي عند الوليدات هي هادي. يلا الحبانه، بسلام عليك، bye bye. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.